كي صبحتوا؟ لاباس. بدي عاد فايقه امي الحاجة من النعاس. ياك ما مشيتي هاد الخبر اللي خبرتي مشيتي ترجع من العزا. انا راه مشيت قلت لهم واش كاين نعاونكم، كل واحد وشنو كيدير. ايوا. انا هو صافي. كلشي صباح كلشي كومة. والله الا صبحنا. فاقوا كلشي انا فاهم. ما لا نعسش. كلشي فاق. جمعوا دوك الفراشات. راه كيوجدوا الفطور دابا ان شاء الله. ايوا صافي جمعوا دوك الفراشات صافي. صباح الخير عليكم العزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ أنا ماشي- نتمنىكم يا ربي تكونوا على خير وبخير وما ناقصكم حتى شي خير اخوتي. كما كتشوفوا غير صبري بدي راه عارفه انا الشمس غلباتك. كما كتشوفوا اخوتي، يلا نعست انا فاهم فقط بدا نعس. لا راه فايقه. كان بالك اللي ما غشوا الوقت لا لا ساكته. راهم كيهضروا، راهم لداخل هي وخديجة السباع كيهضروا لداخل كاملين. ايوا قلت لكم اخوتي كما كتشوفوا الخزانة مازال، يعني واخا تسالت المناسبة مازال ما سخينا بالزرده. هاي لا ما سخينا كاع. ما سخات بينا الخزانة، ما سخينا بيها. ايوا صبحنا مع الوجوه الزينة وحنا مازالين مجموعين ان شاء الله. الله يسخر لكل واحد يا ربي. امين. مليكم فوق بالخير. الجميع. يا اختي خديجة غادا بالنعناع اخوتي. وصلوا البارح وصلوا الزين. هذا اللوحة شنو تكون تحركت. لا تحرقت اختي. مازال زوينة خديجة. قلت نعانة شبعتي نعانة. رسول كاينه الحمد لله تبارك الله عليكم اخوتي المشاهدين، كيف بقيتوا؟ لاباس عليكم؟ كنتمنىكم تكونوا على خير وبخير ان شاء الله. ودابا صحة اخوتي الروينه وشي دق ولي ما بقى حجر ما بقى كلشي. الحمد لله دابا يتجمع كلشي الحمد لله، بدات كلشي على خير وبخير. هذيك هي الدنيا وما فيها. هادشي ما كاين اختي خديجة، الله حبيبي، الله يجعل ربي انت يفرحك ان شاء الله يا ربي. الله ما يرحم الوالدين. يا ربي الله امين. يتاوي خاوتكم اخيتي. الله يتاوي. السقوفات الصينية ياكي. باقي حادة. ياك اختي الوقت الوقت. شوف شوف اخوتي تبارك الله ما شاء الله حليبه غزاله. جاوبي بصحتك. عاد حلبوها. كي دخلتيها لي وراكي ترد لها. انتم ان شاء الله غزاله حليبه. هادي خديجة عاد حلبتيها؟ عرفت شدي، عرفت شدي، ما تخافش. الله يسهل عليك انت يا اختي. الله يحفظك اخويا، ربي يحفظك ان شاء الله. واخا تعس ولدها. هي مسكينه هي. راه هي مسكينه ما تهضر وتبحبحات. ويلي خالتي راك باغا تكون عندنا كوري في الدار. تكون شي باكا لاله الله يرزقني شي كوري حتى انا. امين اختي امين. الله يبارك فيك اختي، شكرا. امين اختي امين. الله يجعل ربي ينورك اختي، شكرا. الله يبارك فيك. لا لا. الله يسهلك اختي، شكرا. كتعصيهم بديعه ولا؟ ياكلوا العصا. تليفون هو تيتشارج، هو تيتشارج. شوف هنايا لوحو كاع المخد هنا، كل واحد كان كيقلب غير كيدير الناس. شكون اللي خوتي العزاز كنا كنصوروا الفطور، تبارك الله الكوزينة عامرة كلشي تبارك الله كيتعاون كلشي كيوجد. وهنا فين تبان العائلة وبانوا الحباب ويبانوا الصحاب اخوتي ولا يخطي شي على شي. ودابا ان شاء الله غادي كنجمع هاد الرئيسة باش يدخلوا الناس ان شاء الله يفطروا. بعدا عندك التقرطيصه تبارك الله ديال المخده بديعه. وخص هادشي يكون هو هذاك. حتى دابا بديع مع الضو ما شاعلش. التصويره خوتي كما تتشوفوا راه حنا يقبلوا علينا خوتي العزاز. المهم كنشاركوا معاهم اي حاجة درناها كنشاركوها مع العزاز ديالنا. اي والله يكثر خيرهم بديعه كما واقفين معنا، الله يجعل ربي يوقف معاهم. ودار العرسه بديعه هي هذه تتصبح الروينه، وبنادم راه خصو يتعاون مع اصحاب العرس زعما حتى يجمعوا معاهم ويشغلهم، وان شاء الله تيساليو على خير وبخير. شوف انت الروينه تبقى جالس غدا ما يعطينيش خاطر. ياك انا عارفك بديعه تبارك الله عليك. انا والله ما يعطيني خاطر نشوف الروينه ونبقى جالسة. حتى هما مساكن راهم عيا وعرفتي راه هما راه عرفتي من فوق واش بادين التحضيرات راه لا اله الا الله، بنادم ما كاين الشمس مساكن لا ليل لا نهار، والله العظيم الا راه واقفين مساكن غير بزاف. الله يسخر الله يجعل كلشي مبارك وسعود، وهو كلشي دابا غيتسالى ان شاء الله. الروينه هي غتسالى دابا ان شاء الله، وداك الساعة بنادم يجلس ان شاء الله بحول الله. إيه صح مزيان كيف صافي. هذا شوية وصافي كتغسل المواعين مع روعه. ندوزو دابا غير من الفوق. هادشي يتهز. كاين الزيتي بعدا. ها؟ كاين الزيتي بعدا. لا خص هادشي يتهز. هادشي مفيد بوحدو. واه واه مفيد بوحدو ولا غير بوحدو. صافي معاه البارح هذا خو بالنعاس سالي الناس جا كل واحد كيزاوط مخد لقيتهم هنايا. حقاش النعاس البارح طويلين تبارك الله، بصح مساكين كرمونا الله يكرمهم ربي. الصراحة والله الا كرمونا الصراحة. ومساكين كيقولنا سمحونا سمحونا، هما اللي خصهم يسمحونا، هما اللي خصهم يسمحونا. انا كاع ما قلتي في الفيديو ديالي ربي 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 ربي. اللهم امين يا ربي. لا بعد علينا شر الخلق، شخصنا ما الدنيا شر الخلق هو اللي هلكنا وهدنا. تغداو خديجة ونوضو نتكاو شوية. انا ما تنعش بالنهار ما نتكيش ابدا، شي نفيق 4 ايام ما نعش بالنهار، كنعس غير من الليل الليل. والناس اللي كاك ما كيردو غير الليل. ابدا بنيتي ما نعس بالنهار. احسن دوزنا معاك والله العظيم، دوزنا معاك وقيت زوين. خديجة بسلامه اختي، بسلامه يبارك فيك ان شاء الله بحول الله اختي. ان شاء الله تتلاقاو. الله يسكت. كيدخل في الخاطر.